Aujourd'hui, l'optique vente. L'optique vente présuppose que le consommateur n'achètera pas de lui-même suffisamment à l'entreprise, à moins que celle-ci ne consacre beaucoup d'efforts à stimuler son intérêt pour le produit. Et il s'agit donc de vendre le plus possible au plus grand nombre de clients possible sans forcément se préoccuper de l'utilité réelle des produits pour les acheteurs et donc des chances de les fidéliser. فوالا لوبتيك فون دائما كيف ما قلنا نقارنوا دائما مع لوبتيك اللي قبل البرودوي كنا لونتربريز دائما كتركز المجهودات ديالها الكبيره على المنتوج في حد ذاته بغض النظر على المستهلك ولا اشنو تيبغي المستهلك. هنا عاوتاني عندنا شكل اخر من لي زوبتيك دونك au niveau du marketing. L'optique vente présuppose que le consommateur n'achètera pas de lui-même suffisamment en entreprise à moins que celle-ci ne consacre beaucoup d'efforts à stimuler son intérêt pour le produit. المستهلك ما تيقلبش على البرودوي طالما l'entreprise ما دارش واحد المجهودات كبيره باش تعرف هذاك المنتوج. هذه هي لا فيزيون اللي كاينه عند الناس اللي كيخدموا بهاد l'optique vente bien sûr dans l'entreprise. Il s'agit donc de vendre le plus possible au plus grand nombre de clients possible sans forcément se préoccuper de l'utilité réelle des produits pour les acheteurs. L'entreprise الهم الوحيد ديالها في هذه الحاله هو تبيع الاكبر عدد ديال الزبناء وتبيع اكبر عدد ديال المنتوجات ديالها بغض النظر على الفائده ديال هذا المنتوج بالنسبه للمستهلكين. علاش؟ لان حتى هي عندها اوبتيك فونت، عندها رؤيه ديال البيع فقط. واش هذاك البرودوي يحتاجه الكونسوماتور ولا لا، هي ما تيهمهاش. هي فقط كتركز المجهودات ديالها على انها تشيمولي، يعني تحاول انها ما امكن ولو انت البرودوي ما باغيش تحثك على انك تشريه. دونك وما بيان سور دونك de l'utilité réelle des produits pour les acheteurs et donc les chances de les fidéliser. طبيعة الحال حتى الحظوظ انها تخلي هذوك الزبناء فيديل لا مارك ديالها. دونك انا هي في الحالة تيهم فقط انها تبيع اكثر بغض النظر على الاخلاص ديالهم لا مارك ديالها. دونك ان كونسوماتور اسيغونس، احسن مثال ممكن نسوقوه في هذا الاتجاه هذا هو التأمينات. الاغلبيه ديال الناس اللي مديرين التامينات تقريبا كتلقاهم ما راضيينش على داك لاصوم اللي تيخسروا في التامين. تيقول لك لا وقعت لي شي مشكل، ولكن كاين ناس قلال اللي تيقول لك لا دونك اي حاجه كيقدر يدير له هو اسيغونس. دونك بالنسبه للونتربريز لاسيغونس سي ان برودوي اللي اونتر بارونتيز ما عندوش اون غروند يوتيليتي بالنسبه للمستهلك. مثلا انا عندي ان فواتور فروض عليا ندير لاسيغونس، لا فيزيون ديال المستهلك تيقول لك هذيك لاصوم اللي غنخلص انا للشهر راهي زايده، ولكن باغ كونطخ كاين ناس اخرين تيقول لك لا هذيك لاصوم لا راه تقدر توقع لي شي حاجه ولقى راسي اسيغي. دونك انا انتربريز في هذه الحاله حيت الاغلبيه ديال الناس كتبان لهم لاسيغونس اللي كيخلصوا في الشهر انها غير واحد الكلفه اضافيه اللي هي زايده، خاصها دير مجهودات كبيره باش تحاول تقنعهم بيان سور بور فير لاسيغونس بيان سور اي لاشا زون برودوي باش يشريو المنتوجات ديالها. Cette optique qui est la troisième approche traditionnellement utilisée par les entreprises dans la conduite de leurs activités d'échange est fréquemment employée pour les produits non souhaités par les consommateurs. Comme les polices d'assurance, ils se rencontrent également dans les organisations à but non lucratif comme les partis politiques à la recherche de chiffrage pour leurs candidats. كيف ما قلنا المنتوجات ديال التأمين، الأحزاب السياسية لي زون جي ستادير لي زونغانيزاسيون نون غوفرنمونتال المؤسسات الغير الحكومية، هادو كلهم كيحاولوا بوغ ستيمولي لاشا ديال المنتوجات ديالهم ولا باش يجلبوا الزبناء المنتوجات ديالهم. فقط اشنو تيديروا تيحاولوا يديروا واحد المجهودات كبيرة على مستوى الماركتينغ سيرتو او نيفو د لاسيغونس. الاساسي بيسو كتقلب اصوات على المرشحين ديالها. دونك اش كدير؟ كتحاول باي طريقه انها تجلب لي كونديدا برامج اكسيتيرا غنديرو غنفعلو تيل. دونك حيت يعرف هذاك البرودوي اللي كتسوق اونتر بارونتيز عاوتاني ماشي مهم بالنسبه للكونسوماتور. دونك اي واحد مثلا تقول لي مرشح غادي يقول لك شنو غيبقى يدير لنا هذا المرشح في الاحزاب السياسيه. هو ما كتكون عنده قناعه داخلي ويخليك تهضر، يقول لك غتقول لي مثلا غنديرو يخليك تهضر، ولكن هو في راسو تيقول لك فوالا ما كاين حتى شي حاجه. دونك هذه فكره الاغلبيه كتكون عند هاد الناس هكا، الا اللي كيكونوا مقتنعين طبعا ببعض الاحزاب ولا بعض المؤسسات ولا بعض انواع ديال لي زاسيغونس كما هضرنا. دونك هاد لوبتيك حتى هو الثالث من بعد لوبتيك
اللي شفنا قبل برودوي برودكسيون. غالبا كما قلنا كتستعملوا لي زونتربريز اللي كيكون عندهم برودوي نو سويتي ما تيبغيوش الناس بزاف، دونك تيضطروا انهم يديروا واحد المجهودات اشهاريه كبيره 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 بزاف ومجهودات تسويقيه باش يقدروا يرضيو الزبناء ديالهم. La plupart des fermes qui adoptent l'optique vente sont en situation de surcapacité. Leur but est de vendre ce qu'elles produisent plutôt que de produire ce qu'elles pourraient vendre. هاد الأوفر زوينة بزاف. دونك الهدف ديالهم هما يبيعوا داكشي اللي كينتجو، اللي كيعرفوا ينتجو، ماشي ينتجو داكشي اللي خاص يتنتج ولا اللي كيتباع. لاحظتوا لا ديفيرونس كيفاش كاينه هنايا. دونك الهدف ديال هاد لي زونتربريز اللي كيستعنوا بهاد لوبتيك فونت هو يبيعوا هذاك الشيء اللي كينتجو فقط، ماشي ينتجوا داك الشيء اللي خص يتباع ولا اللي كيبغيه المستهلك. اور لو بروبليم ماجور اي دو تروفي لي كليون. الهدف الصعيب بالنسبه لهم هو يقلبوا على لي كليون. Ceux-ci sont donc bombardés de messages publicitaires de toutes sortes les incitant à acheter. كيدور في اي جهه كيلقى الاشهارات ديال مثلا نشوفوا تامينات. Donc il est donc dans ces conditions peu surprenant que le marketing soit souvent assimilé à la publicité et à la vente. الماركتينغ كلهم ديالهم كيركز فقط على الاشهار والبيع، يرفعوا المبيعات باي طريقه، علما بانهم تعرفوا ان داك البرودوي راه غادي يقدر يتفرض على المستهلك غالبا ما تيكونش يبغيه. واحسن مثال ممكن نسوقوه هنا كما قلنا هو التامينات. اي فوالا ريزومي، لونتربريز دائما كتقلب على لوبتيك اللي غادي تتبناه في المنتوجات ديالها. دونك هنا في هذه الحاله كتكون هي دائما ولا كتنتج واحد المنتوج اللي هو نون سويتي، الكونسوماتور ما تيبغيش بزاف. دونك اشنو خاصها دير باش تخلي هذا الكونسوماتور اليز اللي هو ما عمره غادي يكون اليز علاش لان البرودوي دائما تيتفرض عليه. دونك كتحاول انها دير مجهودات اجباريه، مجهودات كبيره اشهاريه على اساس ان تخلي هذا الكونسوماتور يشري البرودوي ديالها. دونك كتقوم بحملات اعلانيه مدويه وكبيره بزاف وكتخسر بزاف الفلوس على الاشهار. الهدف ديالها شنو هو؟ بوغ ستيمولي لاشا، باش تحرك فيك هذيك الحاجه ديال انك تشري واحد المنتوج ديالها اللي كما قلنا غالبا كيكون نو سويتي، غير مرغوب فيه تقريبا. ما كيكونش عنده واحد ماشي بحال برودوي دو بروميير نيسيتي ديالنا ما خديناش دونك ما نقدروش نعيشوا بحال الماء بحال الزيت بحال الخبز بحال الدقيق اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك تيكونوا منتوجات، بعض انواع المنتوجات لونتربريز هنا كتضطر انها دير حملات اشهاريه كبيره بزاف باش يلاه تخلي الكونسوماتور انها يشري البرودوي ديالها. نهايه الحلقه ديال اليوم، القاكم الحلقه القادمه باذن الله، الى الملتقى. Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go.